حلال مليان بنات حلال، كلنا بنات حلال والله. انت بنت الحلال؟ تفضل، شو بدك؟ بدي اتزوج والله انا. طيب انه جاي تتزوج نص الجامعة؟ ايش المشكلة يعني؟ طيب استغربت. فايش رايك تعطيني عنوان بيتكم على اساس اجي واخطبك يعني طب بشكل يلا رسمي؟ اكتب. اكتب، يلا اعطيني. السلام عليكم. يعطيك العافية، بالله بس ممكن سؤال صغير؟ بتعرفي وين الاقي شو اسمها هي، شو اسمها قريبة من هون؟ زراعة؟ لا لا، الدراسات العليا، بوك شوب. اسمها تذكرتها، اسمها بنت الحلال. شو هي؟ بنت الحلال. بنت الحلال. قالوا لي بتلاقيها هون بالجامعة، بس يعني وين بالجامعة بالضبط يعني بدك تدليني، لأنه أنا حاس حالي ايش؟ في شيء اسمه بنت حلال. كيف في شيء اسمه بنت حلال؟ ايش يعني ايش؟ قبل ما اخش الجامعة قالوا لي قالوا لي بتلاقي بنت الحلال بالجامعة، وين بالجامعة بالضبط؟ أنا قاعد بلف من الصبح مش هذا. جد تحكي؟ ها بحكي جد، مالي. ليش تضحكي؟ بدك بنت حلال. ليش، شو اللي بضحك في الموضوع يعني؟ يعني بنت بدك بنت. الله أكبر، أنت يعني مش مستوعب الموضوع؟ انت مين ضحك عليك؟ فيش هون يعني بنات حلال؟ لا استنى شو؟ جد ضاحكين علي؟ ضاحكين، حكوا لك روح دور على بنات حلال. حكوي انا بالجامعة بدرس هون لسه سنة فوق، بس قالوا لي اسمع انت ترى اول اسبوع حتلاقي بنت الحلال، اول اسبوع الاقي بنت حلال، صار لي شهرين هون انا. احكي لهم ليش تضحكوا علي؟ ضاحكين عليك ليه؟ ما في هون بنات حلال ولا شيء. كلهم بنات حلال. طيب وين بالضبط؟ دليني على وحده مثلا. لا بمزح معك. اسمع انا قاعد بصور كاميرا خفيه. تمزح؟ والله جد، هاي الكاميرا. انا اسف على الازعاج. السلام عليكم. السلام. يعطيكم العافية. الله يعطيك العافية. والله انتم بتعرفوا المنطقة هون يعني؟ والله بدي اسالك بس اذا بتقدر تدلني على شو اسمها هاي؟ بنت الحلال. وين؟ على بنت الحلال. بنت الحلال؟ وين هاي؟ قالوا لي والله تلاقيها بالجامعة، فأنا يعني مش بدرس بالجامعة، بس جيت هون أدور على بنت الحلال. والله أنت مش لاقي. مش لاقي؟ هون ما في بنت حلال خالد. لا يا رجل. والله العظيم الله يسامحك، ليش كل الجامعة فيهاش بنات حلال؟ والله يعني ها ممكن ندحوش لك. طب قول لي على أروح كلية مثلا إيش في كلية معينة أروح لها؟ كلية الطب أحسن شيء. أروح كلية الطب؟ بالضبط. لأنه بصراحة يعني أنا الصراحة شو أنت معك؟ أنا وضعي المادي زبالة. وضعك المادي زبالة؟ فبدي خلص دب على آداب. على وين؟ على آداب. أروح على آداب؟ أيوه. زبطوني هناك. اي بعدين بيشوفوا شعراتك شو؟ اشوف. والله شعراتك حلوات. والله مش احلى منك. لا لا يا عمي انت شعراتك نعمات تعمل زي هيك، بنات بروحن هيك. والله. ايوه. السلام عليكم، يعطيك العافية لو سمحتي. والله انت يعني طالب بالجامعة، بتعرف المناطق هاي يعني وين؟ شو اسمه بدور على شغل، بس اذا بتساعديني وين الاقي؟ بدور على شو اسمه هاي، بدور على بنت الحلال، فاذا بتنصحيني اروح وين يعني؟ تدور على ايش؟ على بنت الحلال. مين هي؟ والله مش عارف، قبل ما ادخل الجامعة قالوا لي بتلاقيها بالجامعة بنت الحلال. وين بالجامعة؟ كيف تخوت علي يا زلمة؟ لا ما بتخوت عليك، ليش تخوت؟ ولا ايش؟ ايش بنت الحلال يعني؟ هو موقع ولا شارع ولا لا بنت الحلال يعني هي يعني تعرفها؟ لا والله بس عليها تليفون وهي بتجيك. واحد يعني هيك بدي اتزوجها كانه. بدي اسالك اذا بتعرف وين ممكن الاقي شو اسمها، ما ضيعت، شو اسمها؟ بنت تذكرت، بنت الحلال. وين والله ممكن الاقيها؟ وين اروح يعني اذا بتدلني وهيك شيء؟ طيب تمشي من هون بعدين تطلع الطلعة هذه. وين؟ من هون اظني دغري؟ وبعدين تطلع الطلعة هذه. بعدين؟ في عندك طلعة هناك على اليسار بضل طالع منها. هناك بلاقي بنت الحلال؟ ان شاء الله. اكيد على ضمانتك يعني؟ ان شاء الله. اذا مش عارف انت وين قاعد تحكي بالضبط. والله ماني فاهم شيء. استنى استنى هسه بسألك ثواني بس. السلام عليكم. يعطيك العافية. والله انتوا يعني بتعرفوا المنطقة هون وهيك؟ ثواني ثواني شوي. بتعرفي شو اسمها هاي، كيف بقدر اروح على بنت الحلال؟ وين؟ بدور على بنت الحلال. ايش هي بنت الحلال؟ ما انت اسمها بنت الحلال؟ لا والله ما بعرف، انا قبل ما ادخل الجامعة قالوا لي روح على الجامعة بتلاقي بنت الحلال. وين بالضبط يعني؟ بس لو تدليني لانه حاسس حالي ضايع صراحة. ثواني شوي، ثواني هسه. يعني ايش منطقة؟ هم مين اللي بيعرف؟ والله الشباب قالوا لي، انا يعني زيك انا ما بعرفش صراحة. فانا هون بالجامعة بدرس. لا بدرس بالجامعة مش هون انا. طب يعني هم يعني انا عرفت كلهم بتمسخروا عليك قاعدين. كيف يعني بتمسخروا عليك؟ يعني شو هو شيء بالجامعة بنت حلال اسمه، في هيك شيء اسمه بنت حلال يعني بقول لك بنت حلال انه بنت للزواج يعني وهيك شيء. كل هالجامعة بدك بنت حلال. ايه احنا مفكرين انه مكان. مكان اسمه، كيف مكان اسمه بنت حلال؟ كيف صارت عمارة هي؟ طب دليني لانه يا زلمة اهدى مشان الله اهدى. انا ادلك على دليني لانه تاخرت صراحة. ادلك على بنت الحلال؟ طب كيف بدي ادلك مش على بينك انت ما عندك معارف بنات او هيك شيء؟ انت احكي لي يعني انت تخطب وحده انت؟ بالضبط. طيب. وين اروح بالضبط؟ المشكلة انه انت احكي لي شو عندك يعني، شو عندي؟ دارس، شو بتشتغل؟ والله الصراحة أنا وضعي المادي زفت، فهذا هاي القصة كلها بدي هي تصرف علي. ايوه. فعشان هيك أنا بدور على بنت الحلال يعني، هذا هو الموضوع كله. طيب ماشي، روح دور. بالضبط. طيب عن جد ايش الموضوع؟ تمام يعطيك العافية. والله انتوا هون يعني بالجامعة بتعرفوا المنطقة هون كويس؟ حسب شو بدك. والله بصراحة قاعد بدور على بنت الحلال. بدور على بنت الحلال، فيعني إذا بتعرفوا وين أروح ممكن أروح وهيك شيء. حلال مليان بنات حلال. كلنا بنات حلال. والله؟ انت بنت الحلال؟ تفضل شو بدك؟ بدي اتزوج والله انا. طيب انه جاي تتزوج نص الجامعة؟ ايش المشكلة يعني؟ طيب استغربت. فايش رايك تعطيني عنوان بيتكم على اساس اجي واخطبك يعني بشكل رسمي؟ اكتب. اكتب يلا اعطيني. لا استني انت غلبتيني. انا قاعد بمزح بس بصور كاميرا خفية. شوف هاي الكاميرا. جد غلبتيني انا. انا اسف على الازعاج، عادي احطها في المقطع؟ عادي احطها في المقطع في قناة على اليوتيوب؟ لا حلو، اشكالنا حلوة. لا حلو حلو. اكتبي امين TV بس على اليوتيوب، بالانجليزي AMEEN TV. انا استغربت بس الشباب بده يتجوز. الله يعطيك العافية. طب الله يعطيك العافية حبيبي، انا اسف بس قاعد بصور كاميرا خفيه. اهلا وسهلا. هاي الكاميرا انا. انا بحكي يعني مش شو بده هذا؟ لا انا بحكي لك اطلع بدك جست لاقي لك بحكي لك بتقول لي روح. طيب اسمعي، انا كنت قاعد بمزح معك وبصور كاميرا خفيه. والله. هاي الكاميرا. انا شو اسمه يعني بس بعمل هيك زي برانكات فاهمه، وبحطها على قناتي باليوتيوب. عادي احطها؟ حطها، شو بدي احكي لك؟ طيب والله يعطيك العافية. شو اسم قناتك؟ بتقول ما اعرف شو بدي هذا بالضبط. لا بس انا عرفت انه في مبينة مبينة. مبينة. الله يعطيك العافية. طب الله يعافيك. عادي احطها بقناتي على اليوتيوب؟ عادي. طب فوت على القناة ان شاء الله اليوم بحطها. اكتب امين TV بالانجليزي. امين TV. okay خليني بس عشان اشوف يعني. منظرك. ان شاء الله اليوم بحطها، بس اعمل editing وهيك اشياء. طيب هي امين. بصراحة انت احلى ردة فعل طلعت لي اليوم والله. تفضل. بس مبين إيه، انت كم عمرك؟ انا 22، انا على فكرة المفروض اكون سنة خامسة والله، بس مبين صغيرة. يلا الله يوفقك. الله يعطيك العافية. الله يسعدك. والله تعرف وين بلاقي بنت الحلال؟ ها؟ بنت الحلال وين بلاقيها والله؟ هاي يعني my wife. My wife. ما بعرف.